دير بالك، دير بالك. صار لكم كم يوم؟ يوم خامس. يوم خامس. وين بالضبط من البصرة طلعتوا؟ بين سرحان وبين الخوي. هاي المسيرة ايش قد تستمر الكربلاء حجينا؟ الأربعينية. الأربعينية. إيه. يعني باليوم تقريبا كم كيلو؟ هسه اجوا حار. هسه الجو كلش هسه من 35 وانزل ما يعني جو ال 35. جو ال 35 ما ايش قد أقدر. عددكم انتم تقريبا؟ من سبايا ومن رجال ونساء نوصل لل 71 ل 61 نفر. هاي متعودين على هاي انتم. احنا إيه معودين عليه. هاي شيء طبيعي هي يعني. طبيعي كلش هاي. بس احنا مستغربين ترى، خايفين. هي الدوم هاي سنين. هاي يا سنة صار لكم كم سنة؟ واي واي والله. يعني كلش هو. من 2008. اوه ما شاء الله. من 2008 انطلقت هاي المسيرة. ما شاء الله، ما شاء الله. 3 4، هسه وصلت بال 27 ناقة. ما شاء بعد الله العدد تبارك يزود الرحمن. ما يتراجع. ربك الحسين يزودها ما نقص. طبعا استقبال اهالي قضاء عز الدين سليم. اي والله استقبال به حظ. المكان من راس البيشه لو ما نوصل للضريح الامام الحسين. كل شيء مجهز ومرتب. مرتب كله. منورين خدام الحسين. الحمد لله. منورت الزهراء. الحمد لله المسيرة ان شاء الله. ان شاء الله رحم الله. الله يوفقكم بالسلامة. والله يسلمك. حجينا العزيز، طريق السلامة ان شاء الله، ندعونا وياكم بالسلامة ان شاء الله. الله يحفظكم، الله يقويكم. موفقين. ما شاء الله.